وصفة البانكيك هذه من أفخم الوصفات اللي ممكن تجربوها، لأنه حرفيا القوام مثل القطن. نحتاج بيضة، راح نخلي عليها شوية برش من قشر البرتقال أو الليمون، أي شي متوفر يمكم، ربع كوب من الشكر، نخلط زين في 4 إلى 5 دقائق حتى يصير عندنا قوام هيك ثقيل مثل الكريمة. راح نخلي خاشوقة زيت، بعدين نخلط، بعدين راح نخلي نص كوب من الطحين، راح نخلي خاشوقة صغيرة من الفانيلا، خاشوقة صغيرة من البيكنج باودر، ترسوها زين الخواشيق اللي صار. نخلط المكونات سوية حد ما يمتزجون بشكل متكامل ويصير عندنا بهذا القوام. راح اضيف نص ربع الكوب من الحليب واخلط كذلك حتى يمتزج الحليب مع العجين، راح نحصل على هذا القوام. بالتأكيد راح نحمي الطاوة مالت البانكيك، راح نخلي شوية من الخليط، طريقة السواء بسيطة أو معلومة لدى الجميع، بس هيك ببساطة. التزيين والإضافات عليكم. طبعا مثل ما تشوفون القوام حرفيا رهيب جدا. أبي شوية كاكاو أسود وأبيض، والقوام مثل ما وضح أمامكم ما يحتاج لا موس ولا شيء، بالشطر مباشرة تاكلوا. جربوه، عليكم بالعافية إن شاء الله يا رب.